shit, gri, ده اخوك يلا اخوك تعالى يا حيوان يلا هولي شيت اوه وات ذا نو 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 والله اسف يا لهوي انا كنت عايز اخد الارض بتاعتي بس في ايه الواد مات خلاص بقى خلاص بقى خدتوا حقكم خلاص يا عم امشي امشي خلاص بقى ها امشي خلاص لا اله الا الله انا مال ام انا ايوه شوف الدبان عايزني اجيب له الدبان ده ولا ايوه دي واحده هذه الثانيه الثالثه تمام الدب هنا انت بتعمل ايه كده بقى هي صعبة تتجاب كده نعم التفادي هوبا انت ما انت طلعت اهو انزل بقى انزل انزل يا حبيبي مش عارف ينزل طب انا ماشي انا بقى حشر فوق ولا خرب بيتك ايوه يلا بينا السلام عليكم الله يستر على كل حاجه خد يا باشا ايه يا عم بتعمل ايه ايه القرف لوبيا ايه يا عم ده الهدوم اضربه ايه ده الو يعني انت عامل كل القلق ده عشان في الاخر